السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لا تخوازيام بارتي في لو كور تاع لي بولينوم اللي هي لا ديفيزيون بار اكس مو الفا. غادي نشوفوا في هاد لا فيديو ان شاء الله هادشي اللي غتشوفوا معايا هنا. ونرجعوا ونبداو على بركه الله. دوك عطاونا تما واحد لاكتيفيتي قبل ما نبداو، عطاونا واحد لاكتيفيتي تما قالوا لنا افيكتيون لا ديفيزيون اوكليديان دو بولينوم بي دو اكس بار اكس موان زان. دوك نمشي نديرو شي حاجه سميتها لا ديفيزيون اوكليديان. دونك لا ديفيزيون اوكليديان هي الشيء اللي غندير دابا. عطاونا بي دو اكس هي اكس على بيسونس 4 موان 2 اكس على بيسونس 3 بلس 4 x carré moins x plus 1 كلشي غنديرو لا ديفيزيون كليان على x moins الفا. اذا لي كونديسيون بعدا باش دير لا ديفيزيون اوكليديان خص هاد البولينوم هادي، خص هاد لي دوغري يكونوا مرتبين من الدوغري الكبير للدوغري الصغير هنا وعاوتاني هنا. هنا راه عندي دو دوغري 1 وهنا عندي موان زان، هذا هو المونوم دو دوغري زيرو. هاد البولينوم وهاد اكس موان الفا ضروري خصهم يكونوا مرتبين من الدوغري الكبير للصغير. مزيان، يلا حاولوا تتبعوا معايا. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى اكس على بيسونس 4 هي اكس على بيسونس 3. دونك ملي لقيت اش غادي ندير، غادي نمشي ندير نحاول نديفلوبي. دونك اكس على بيسونس 3 فوا اكس غتعطينا اكس على بيسونس 4 ونحطها تحت اكس على بيسونس 4. اكس على بيسونس 3 في موان زان هي موان اكس على بيسونس 3. مزيان، واش غندير؟ غندير لا ديفيرونس. دونك اكس على بيسونس 4 موان اكس على بيسونس 4 مشات هنا، الموان مع الموان مع هاد الموان تعطينا بلس موان 2 اكس على بيسونس 3 بلس اكس على بيسونس 3. نعاود غير بشويه، غندير موان 2 اكس على بيسونس 3 موان اكس على بيسونس 3. الموان مع الموان غتعطينا البلس، دوك غتعطينا موان 2 اكس على بيسونس 3 بلس اكس على بيسونس 3 اللي هي موان اكس على بيسونس 3. مزيان، 4 اكس كاري موان 0 هنا ما كايناش اكس كاري، هي 4 اكس كاري موان 0 هي 4 اكس كاري. موان اكس ما كايناش هنا اكس، دوك غتعطينا موان اكس و بلس 1 موان 0 غتعطينا هي بلس 1. بمعنى اخر شنو درت؟ هبطت داكشي اللي كاين الفوق. يلا نبدا بنفس الطريقه. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى موان اكس على بيسونس 3 هي موان اكس كاري. يلا موان اكس كاري في اكس هي موان اكس على بيسونس 3. موان اكس كاري في موان زان هي بلس اكس كاري. واش غندير؟ غندير عاوتاني لا ديفيرونس. ردوا معايا لهاد المو راه ماشي تاع الاولى، تاع ديما كندير هادي مو هادشي اللي كاين هنا. مزيان، موان اكس على بيسونس 3 موان اكس على بيسونس 3 مشات اكس على بيسونس 3. شي حاجه موان نفسها مشات. عطاتينا هنا 4 اكس كاري موان اكس كاري هي 3 اكس كاري. هنا ما كايناش اكس، دونك غادي نهبط داكشي عطاتينا موان اكس بلس 1. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطينا 3 اكس كاري هي بلس 3 اكس. يلا 3 اكس في اكس هي 3 اكس كاري. 3 اكس في موان زان هي موان 3 اكس. شنو غندير عاوتاني لا ديفيرونس. دونك 3 اكس كاري موان مشات هنا، الموان مع الموان تعطينا بلس 3 موان اكس بلس 3 اكس هي 2 اكس بلس 1. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطينا 2 اكس هي بلس 2. يلا 2 فوا اكس هي 2 اكس، 2 في موان زان هي موان 2. ما تنساوش راه كنديروا لا ديفيرونس.
دونك 2x موان 2x هي 0. الموان مع الموان غتعطينا 2 غتعطينا بلس 2 بلس 1 بلس 2 هي 3. لا كيسيون هو ملي كندير لا ديفيزيون اوكليديان بالضبط على بينوم على بولينوم دو دوغري 1. فوقاش غادي نحبس؟ غنحبس تلقى بولينوم دو دوغري 0 اللي هي كونستانت. دونك ديما ملي كدير لا ديفيزيون اوكليديان تاع شي بولينوم على x موان الفا، دابا عندي الفا هي 1، فوقاش غادي تحبس؟ غتبقى تتلقى في هذه النتيجه هذه تتلقى كونستانت، تقدر تلقى زيرو، تقدر تلقى غيال نون نول. مزيان، يلا شوفوا معايا دابا. الا مشيت هذه الا سميتها كو، الا سميت هذه كو، الا خديت هذا البولينوم وسميتها كو دو اكس، الور واش عقلتوا فاش كنا كنديروا هاد لا ديفيزيون اوكليديان هادي؟ في المثال ملي كندير لا ديفيزيون اوكليديان تاع 7 على 3، 7 على 3 شنو هي الكوسيون؟ هي 2. وشنو هو لو ريست؟ هو 1. دونك لا ديفيزيون اوكليديان تاع 7 بار 3 ولا سور 3 راه هي هادي. الكوسيون هو 2 و لو ريست هو 1. دونك من هادي كنكتبوا واحد العلاقه من هاد لا ديفيزيون اوكليديان، كنقولوا بان 7 إيكالا 3 فوا لو كوسيون بلس لو ريست بنفس الطريقة. دونك غنقولو هنايا الور غنقولو بأن بي دو إكس إيكالا بلاص 3 شنو فيها إكس موان زان فوا شنو؟ فوا هادي سميتها كو فوا الكوسيون بلس 3. إذا إلا لاحظتو معايا هنا par suite pi de x égale à x moins 1 fois q de x. إلا لاحظتو معايا هاد الطروة هادي راه هي بي دو ألفا، داكشي اللي نقصنا من إكس. دابا شنو هي ألفا؟ إلا لاحظتو معايا هنا عندي في لونتيك إكس موان ألفا. شنو هي ألفا في هاد الحالة؟ ألفا هي 1. هاد الطروة هادي راه ما هي إلا بي دو 1، لأن بي دو 1 غنمشي فيما لقيت إكس غنعوضها ب 1. دوك عطينا 1 على بيسونس 4 موان 2 فوا 1 على بيسونس 3 بلس 4 فوا 1 أو كاري موان 1 بلس 1. ملي غنحسب هادشي غادي نلقى 3. دونك هاد 3 هادي نعطينا حق نعوضها بي دو 1. مزيان، نمشي لهاد لا ديفينيسيون اي بروبريتي دو لا ديفيزيون اوكليديان بار اكس موان الفا. عطاونا هنا سوا بي دو اكس ان بولينوم دو دوغري ان، بحال دابا هادي الدوغري تاع بي في هاد الحاله هي 4. مزيان، افيك ان ابارتيان لان اطوال. الا لاحظتو معايا البال هاد الدوغري تاع بي راه هو 4، راه 4 راه ابارتيان لان اطوال. علاش؟ لان 4 اذا نونتي ناتوريل نون نول. مزيان، وعندنا الفا ابارتيان ار. عندي الفا في هذه الحاله هي داكشي، هذه هي اكس موا الفا، اكس موا الفا. دونك عندي الفا في هذه الحاله راه هي 1. عندي الفا في هذه الحاله هي 1. مزيان، هنايا كاينه لا ديفينيسيون وكاينه لا بروبريتي. لا بروبريتي شنو تقول لنا؟ بان الا عندك واحد البولينوم بي دو دوغري ان راه il existe un polynôme q de degré n-1 tel que p de x égale à x moins alpha fois q plus beta alpha. إلا لاحظتوا معايا في هذا المثال راه كيتحقق هادشي اللي قالوا لنا هنا. شنو قالوا لنا هنا؟ بأن إلا عندك شي بولينوم دو دوغري n ابارتيال n اطوال، عندي n في هذه الحالة هي 4، الدوغري تاع بي هو n هو 4، وهذا الكاط هذا هو الدوغري الكبير تاع لي مونو هو 4. مزيان، شنو كتقول لنا لا بروبريتي؟ بانه راه il existe واحد البولينوم q تيلكو هادشي. الا لاحظتوا معايا شنو هي الفا عندي في هذه الحاله؟ الالفا هي الان، وهاد الشيء راه بصح راه صحيح. مزيان، هذه هي لا بروبريتي. هاد الكيو هادي
كنسميها هاد الكيو، هذاك الشيء اللي كيخرج هنا كنسميوه لو كوسيون دو لا ديفيزيون اوكليديان دو بي دو اكس بار اكس موان الفا. في هذه الحاله غنقولوا بان هاد الكيو راه هي لو كوسيون دو لا ديفيزيون اوكليديان دو بي دو اكس بار اكس موان زان. مزيان. وهذا الشيء اللي خرجنا هنا هاد بي دو 1 اللي هي 3 هاد الشيء اللي خرجنا كنسميوه سابيل لو ريست دو لا ديفيزيون اوكليديان دو بي دو اكس بار اكس موان زان. في هذه الحاله اون كا جينيرال كنقولوا بار اكس موان الفا. نتمنى هادشي يكون مفهوم. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ عندك واحد البولينوم بي دو اكس دو دوغري ان، دوغري تيلكو الدوغري تاع بي إيكالا ان. شنو كتقول لنا لا بروبريتي؟ بانه الا درت لا ديفيزيون وعندي الفا ابارتينا ار، كتقول لنا لا بروبريتي بانه il existe واحد الكيو تيلكو بي دو اكس إيكالا اكس موان الفا فوا داك الكوسيون كيو بلوس لو ريست. اشنو هو لو ريست؟ هو بي تاع الفا. ديما لو ريست كيكون هو بي دو الفا. مزيان. اشنو هو الدوغري تاع هاد الكيو؟ تيلكو الدوغري تاع الكيو شحال كيساوي؟ هو الدوغري تاع بي وكنقصو منه واحد. الا لاحظتوا معايا شنو هو الدوغري تاع الكيو في هاد الحاله؟ هو 3. هاد 3 منين جات؟ هي الكات موان زان. ديما كنديرو الدوغري تاع الدوغري تاع هاد البي، هاد الكيو هادي ودي شنو هو الدوغري تاعها؟ ديما هو الدوغري تاع بي موان زان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. شوفوا معايا في هاد الرومارك هادي شنو قالوا لنا. عطاونا سوا لو بولينوم بي، عطاونا واحد البولينوم دو دوغري 2، عطاونا الفا ايكالا موان زان اي بيتا ايكالا 3. قلنا بي دو الفا اللي هي بي دو موان زان، حسبنا هادشي لقينا زيرو. دونك حسبنا بي دو الفا، عطاونا الالفا، عطاونا واحد البولينوم بي هي اكس او كاري بلوس 2 اكس بلوس 1. خدينا الفا هو موان زان، كالكولينا بي دو الفا لقينا زيرو. دونك ملي كنحسب ليماج تاع شي غيال وكنلقى زيرو، اش كنقولوا بان الفا داك الالفا يتيون راسين ولا ايتان زيرو دو بولينوم بي. دونك اش غنقول في هذه الحاله؟ الور اشنو غنقولوا بان الفا اللي هو موان زان في هذه الحاله يتيون راسين دو بي دو اكس. يا غنقولوا ايتيون راسين ولا نقولوا ايتان زيرو. مزيان. ملي حسبنا بي دو بيتا، خدينا بيتا هي 3، حسبنا بي دو 3 اللي هي بيتا لقينا شحال؟ المهم لقينا شي حاجه ديفيرون دو زيرو. ملي غتحسب هنا فيما لقيتي اكس غادي ترومبلاسيها ب 3، ملي غادي تكالكولي غادي تلقى شي حاجه واحد الكونتيتي اللي هي ديفيرون دو زيرو. دونك في هذه الحاله غنقولوا بان 3 راه ني با اون غاسين دو بي دو اكس. من اخر ني با ان زيرو. هاد 3 هادي ني با ان زيرو. علاش؟ لان ما لقيناش زيرو. هنا لقينا زيرو، داكشي علاش كنقولوا ايتان زيرو ولا ايتون راسين، وهنا ما لقيناش زيرو. مزيان. هادشي اللي قلت لكم هو اللي كاين في لا ديفينيسيون هنايا. دونك سوا بي دو اكس ان بولينوم اي الفا ان نومبر ريال. اون دي كو الفا est une racine ولا ايتان زيرو دو بولينوم بي فوقاش الا كانت بي تاع الفا ايكالا زيرو. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوزو لديك لا ديفينيسيون تمايا. في لا ديفينيسيون شنو قالوا لنا؟ عطاونا سوا بي دو اكس ان بولينوم دو دوغري ان اي ان ابارتيان لان ايطوال. هاد الان هذا اونتيي ناتوريل نون نول، وخدينا واحد الالفا ابارتينا ار.
دونك هنا لا ديفينيسيون اش كتقول لنا؟ كنقولوا بان اون دي كو بي دو اكس اي ديفيزيبل بار اكس موان الفا فوقاش سي بي دو اكس ايكال اكس موان الفا فوا كيو دو اكس افيك الكيو ان بولينوم دو دوغري هاد لان هذا الدوغري تاع بي موان 5. نتمنى هادشي يكون مفهوم. غندوز دابا الا باقي ما فهمتوش هادشي غندوز ليكزومبل. فوقاش غنقولوا بان بي دو اكس راه ديفيزيبل بار اكس موان الفا؟ فوقاش ملي كنلقاو بي دو اكس ايكال اكس موان الفا فوا واحد البولينوم كيو، ديما الدوغري تاع ديك الكيو غادي يكون هو الدوغري تاع بي موان 5. الا باقي ما فهمتوش لا ديفيزيون لا ديفينيسيون ها هو ليكزومبل تاع شنو قالوا لنا في ليكزومبل؟ مونطرون كو لو بولينوم هادي اي ديفيزيبل بار اكس بلس 3. اش غندير هنا؟ غنمشي نافيكتي ولا نيفيكتي لا ديفيزيون اوكليديان. دونك اون ا عطاونا بي دو اكس هي اكس على بيسونس 3 بلس 3 اكس كاري موان 2 اكس موان 6. غنديرو لا ديفيزيون اوكليديان على اكس بلس 3 اكس بلس 3. يلا شي حاجه ندير لها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى اكس على بيسونس 3 هي اكس او كاري. اكس او كاري في اكس هي اكس على بيسونس 3. اكس او كاري في 3 هي بلس 3 اكس كاري. وغنديرو لا ديفيرونس اكس على بيسونس 3 موان اكس على بيسونس 3 غتعطينا 0. 3 اكس كاري 3 اكس كاري موان 3 اكس كاري غتعطينا 0. هنا موان 2 اكس موان 0 غتعطينا هي موان 2 اكس. و موان 6 موان 0 هي موان 6. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطينا موان 2 اكس هي موان 2. موان 2 فوا اكس هي موان 2 اكس. موان 2 بلس 3 هي موان 6. وشنو غنديرو لا ديفيرونس موان 2 اكس بلس 2 اكس هي 0. العدد الناقص نفسه هو 0. موان 6 موان 6 هي 0. دونك اشنو ممكن نقولوا؟ مازال ما يمكن نقول والو غير من هاد لا ديفيزيون. غنقولوا بان بي دو اكس هذا اتيكال شنو؟ اتيكال ديما ملي كنلقى لا ديفيزيون اوكليديان ملي كنلقى هادشي ا بي سي دي تلك سي هو الكوسيون ودي هو لوريكس. ديما اش كنقولوا بان ا اتيكال شنو؟ بي فوا سي بلس دي. داكشي اللي غندير دابا. دونك بي دو اكس ايكال اكس بلس 3 فوا اكس كاري موان 2 بلس 0. ولاحظوا معايا الا مشيت لهادي وسميتها كيو دوك اش غادي نلقاو؟ دون ولا بار سويت غادي نلقاو بان بي دو اكس ايكال اكس بلس 3. اشنو سميت ديك اكس كاري موان 2؟ سميتها كيو بلس 0 بلا ما ديرها. هذيك 0 ما غاديش تاثر. دونك اش كتلاحظوا هنا؟ لقينا بان بي دو اكس ايكال اكس بلس 3 فوا كيو. شنو هو الدوغري تاع الكيو؟ هو 2. يلا لاحظتوا ديك 2 راه هي 3 موان 1. دوك اش غنقولوا هنايا؟ دونك ولا دو بي دو اكس اي ديفيزيبل. علاش غنقولوا ديفيزيبل؟ لان لقينا في لو ريست هو 0 اي ديفيزيبل بار اكس بلس 3. داكشي اللي كاين هنا. دونك فوقاش غنقول بان واحد البولينوم راه ديفيزيبل على اك بحال دابا هادي؟ علاش غنقولوا بان هاد البي راه ديفيزيبل بار اكس بلس 3؟ علاش؟ لان لقينا في لو ريست هو 0. دونك ملي كنلقاو لو ريست هو 0 اش غنقولوا بان هادي اللي كاينه هنا راه ديفيزيبل بار هادي اللي كاينه هنا. ولكن شنو هو الكونديسيون نيسيسير؟ هو خص يكون لو ريست ايكال 0. مزيان. دوك حنا جاوبنا على ليكزومبل. مزيان. الا رديتو معايا البال في هاد العلاقه هادي اللي لقينا هنايا. نرجع معكم دابا داكشي اللي درنا هنايا. هادي هي بي دو اكس. هادي ديما صحيحه هادي ديما بي دو اكس كتساوي اكس مو الفا فوا الكيو دو اكس بلس بي دو الفا. اشنو كيمثل هاد بي دو الفا؟ قلنا هو لو ريست. دونك فوقاش غنقول بان بي دو اكس اي ديفيزيبل على اكس مو الفا؟ فوقاش
الا كان لو ريست ايكال زيرو. اشنا هي بي دو الفا ايكال زيرو؟ هي هادشي اللي كتبو هنايا. دونك الا عندي واحد البي دو اكس ان بولينوم دو دوغري ان، غادي نقول بان بي دو اكس اي ديفيزيبل بار اكس موا الفا. نرجعوا لا ديفينيسيون. فوقاش غنقول بان بي دو اكس اي ديفيزيبل بار الفا، اي ديفيزيبل بار اكس موا الفا. بار ديفينيسيون فوقاش الا كان ردوا معايا البال هنا ما كاين والو. علاه ما كاين والو؟ اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لو ريست ايكال زيرو. وشنو هو لو ريست هنايا؟ شنو اللي كيمثل لو ريست؟ لو ريست راه هو هذا، هو بي دو الفا. لو ريست راه هو بي دو الفا. دونك فوقاش غنقول بان بي دو اكس اي ديفيزيبل بار اكس مو الفا الا كان بي دو الفا ايكال زيرو. بمعنى اخر الا كان الفا ان زيرو ولا يون راسين دو بي. هادشي اللي قالوا لنا في لا بروبريتي. دونك قالوا لنا بان بي دو اكس اي ديفيزيبل بار اكس مو الفا سي سولمون سي بي دو الفا ايكال زيرو. بمعنى اخر الفا اي يون راسين دو بولينوم بي. ليكزومبل هو ميم اكزومبل هو هذا اللي كاين هنا، غير هنا درنا مونطرينا بان بي دو اكس اي ديفيزيبل بار اكس بلس الفا اون اوتيليزون لا ديفيزيون اوكليديان. مشينا درنا لا ديفيزيون اوكليديان ولقينا لو ريست هو زيرو. دونك ملي كتلقى لو ريست هو زيرو كتقول بان هادي راه ديفيزيبل بار هادي، وهذا هو لوكوسيون. مزيان. كاينه ميثود اخرى هي لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان بي دو اكس اي ديفيزيبل بار اكس موا الفا فوقاش الا كان الفا يون راسين دو بي. دونك ميم كيستيون غادي نجاوب عليها. هنا استعملت لا ديفينيسيون وهنا غادي نستعمل هاد لا بروبريتي هادي. قالوا لنا في ليكزومبل مونطرون كو بولينوم بي هي النيت، هادي النيت راها ديفيزيبل بار اكس بلس 3. دونك اش غندير هنا؟ الا لاحظتوا معايا اون اكس بلس 3. دابا هادي خصني نعرف شنو هي الفا بعدا. ردوا معايا شنو هي الفا؟ هي داكشي اللي نقصنا من اكس. دونك هاد البلس هاد البلس خصني نكتبها اون فونكسيون دو موان. دونك غندير هي اكس موان 3. دونك شنو هو الفا؟ الفا راه هو موان 3. دونك فوقاش غنقول بان بي دو اكس راه ديفيزيبل على اكس موان اكس بلس 3 فوقاش الا كانت موان 3 ان زيرو دو بي. دونك هي اون بي دو الفا. شنو هي الفا عندي في هذه الحاله؟ هي موان 3. دونك غادي نكالكولي، غنمشي لهنا فيما لقيت الاكس غادي نعوضها بموان 3. دونك عطاتينا موان 3 على بيسونس 3 بلس 3 فوا 3 او كاري. فيما لقيت اكس نعوضها ب 3 موان 2 فوا 3 موان 6. ملي غتحسب هادشي غادي تلقى زيرو. مزيان. دوك اش غنقول هنايا؟ لقيت بي دو الفا ايكال زيرو، غنقول دونك بي دو اكس اي ديفيزيبل بار اشنو؟ اكس موان الفا. اشنو هي عندي الفا في هذه الحاله؟ هي موان 3. ملي غتحسب هادشي غادي تلقى اكس بلس 3. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ديك لابليكاسيون 1، وفي لا فيديو اللي تابعو غنخدم معكم لابليكاسيون 2، وعاد من بعد غادي ندوز معكم لهاد ليزيكزيرسيس هادو. والله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.